اول حاجه هعملها هسلق المكرونه في حله على النار، واول ما الميه تغلي هضيف معلقه كبيره من الملح، وهنزل ب 400 جرام من المكرونه. والنهارده هستخدم المكرونه الخواتم دي، وطبعا تقدروا تستخدموا اي نوع مكرونه بتفضلوه. هسيبها تستوي 70% كده، مش اكتر من كده، يعني في حدود 7 دقايق ونطفي عليها. وتعالوا بقى على ما تستوي المكرونه نحضر الخضار بتاعنا ونشوف هنعمل ايه. معايا هنا فلفل الوان، وتقدروا تستخدموا لون واحد بس حسب المتوفر عندكم. الوصفه دي ما بتتقيدوش بيها بحاجه، يعني المتوفر عندكم او اللي موجود عندكم في التلاجة تقدروا تستخدموه. ممكن انا النهارده هعملها بفراخ، ممكن انتوا عندكم بسطرمه، عندكم صدق، عندكم بواقي من فراخ سابقه من طبخه قبل كده، يعني اللي موجود عندكم ضيفوه في الوصفه وهيطلع طعمها حلو جدا. كمان معايا فلفل اخضر، معايا عدد 2 طماطم، طبعا حسب الكمية اللي انتوا هتعملوها. يعني انا النهاردة هعمل 400 جرام مكرونة، انتوا ممكن تعملوا كيلو فهتكتروا الخضار اكتر من كده. كمان معايا مشروم، والمشروم ما بيتغسلش، يدوب بس يتمسح بمنديل كده. مشروم برضو فيه قيمة غذائية عالية جدا، لو متوفر عندنا نقدر نحطه في الوصفات، بيبقى حلو قوي قوي. وطبعا المشروم الفريش افضل بكتير من المشروم المعلب. كمان معايا بصلاية كبيرة، نقدر نقطعها جوليان او نقطعها مكعبات كده. انا كده حضرت كل الخضار بتاعي. كمان معايا فراخ بانيه، تقدروا تستخدموا زي ما قلت لكم فراخ مسلوقه باقيه عندكم في التلاجة، تقدروا تستخدموها عادي جدا. ولكن انا النهارده هستخدم الفراخ البانيه، وحسب برضو الكميه اللي انتوا هتستخدموها. ولو صدرين فرخه هيعملوا معاكي الوجبه دي وهتبقى حلوه جدا. كمان تقدروا تستغنوا عن الفراخ او اي لحوم وتعملوها كده وتكتفوا بالخضار بس، وبتكون لطيفه قوي برضو. بس كده في طاسه على النار بقى هحط معلقه كبيره من الزيت، عليها معلقة صغيرة من السمنة البلدي. أول ما يسخنوا معايا كويس هننزل بالفراخ بتاعتنا، وطبعا عايزة النار عالية عشان الفراخ تاخد تشوك جامد وما تنزلش المية بتاعتها. مش هنقلب فيها بقى غير لما تاخد كده لون من تحت، أو تتشمع يعني من تحت. بعد كده هننزل عليها بالبهارات بتاعتنا، ومعايا هنا نص معلقه من الثوم الباودر والبصل الباودر، ومعلقه صغيره من البابريكا وبهارات الفراخ والزعتر المجفف، وكمان معايا فلفل اسود. هسيب لكم طبعا كل المقادير في الديسكريبشن تقدروا تراجعوها. وحطيت كمان نص معلقه من الكزبره الناشفه، نسيت اقول لكم. هنقلبهم، مش قادره اقول لكم ريحه الفراخ مع البهارات عامله ازاي. كمان ما ننساش نضيف الملح. بعد كده بقى مع الفراخ ننزل بالبصل والمشروم ياخدوا تشويحة حلوة كده. عايزة اقول لكم كمان ان المشروم معايا مش اساسي في الوصفة، ممكن نستغنى عنه، واي مكون ضفناه ممكن نستغنى عنه ونحط بدايل حسب بقى احنا حابين ايه. هنزل عليهم بمعلقة كبيرة من صلصة الطماطم، ونص معلقة من هريسة الشطة، لو حابينها سبايسي سنة، مش حابين ما تضيفوهاش مفيش مشكلة. كمان معايا معلقة صغيرة من السكر، ودي عشان تعادل الحموضة بتاعة الطماطم والصلصة. هنشوح بس كده الصلصة شوية قبل ما ننزل بالخضار، وبعد كده هننزل بالخضار بتاعنا اللي احنا قطعناه، اللي هو الفلفل والطماطم. نغطيهم بس ياخدوا غلوة واحدة مع بعض، وبعد كده نرجع نشوف هنعمل ايه. بعد بقى ما رفعت الخلطة العظيمة دي من على النار والمكرونة استوت 3/4 سوا، هخلطهم مع بعض كويس قوي.
وبعد كده هضيف على الوش جبنة شيدر على موزاريلا، وتقدروا تستخدموا نوع واحد بس حسب المتوفر عندكم. هدخلها الفرن على درجة حرارة 180، هتقعد تحت حوالي تلت ساعة، وبعد كده هشغل عليها الشواية. ودي شكلها بعد ما خرجت من الفرن. شايفين بقى اخدت لون حلو قوي. طبعا عايزه اقول لكم ملحوظه مهمه، اول ما تخرج من الفرن غطوها كده حوالي دقيقتين عشان الجبنه كده تاخد وتدي مع نفسها وتبقى طريه معايا، وبس كده وتتقدم وبألف هنا. طعمها حلو جدا جدا، فعلا لذيذه قوي، ما خدتش وقت خالص. كمان الخطوات دي نقدر نعملها برضو في طواجن فخاريه، بس يا ريت تكون في الشتاء عشان بتكون الجو مش مستحمل يعني حر، فانا عملتها بالشكل ده ولطيفة جدا جدا. يا رب الفيديو والوصفة تكون عجبتكم. ما تنسوش لايك وشير لو عجبكم الفيديو. اشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة. باي باي.